بسم الله الرحمن الرحيم. يا تبتغي مرضات أزواجك إن شاء الله. والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا إن شاء الله. قال نبأني العليم الخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يا شيخ. تبتغي مرضات أزواجك
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم ما شاء الله. والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا ما شاء الله. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. أحسنت يا شيخ. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما ما شاء الله. وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين. ما شاء الله. والملائكة بعد ذلك ظهير. ما شاء الله. إن تتوبا إلى الله
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم وإن عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات
مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات الله في عمرك. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها فلينظر الإنسان مما خلق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ
فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج